الله وبركاته. معاكم قناة محبي الألعاب. اليوم إن شاء الله بنلعب لعبة، يعني لسه محملها الحين، عشان كذا أنا في ليفل واحد. يلا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه اللعبة تضمن إني أنا آكل هذول مع يعني أنا لسه يعني محملها اللعبة، فلسه جربها، ما أعرف عليها الكثير. الحين يعني يقول لي تم قطع اتصال بالغرفة، هل تريد إعادة الاتصال بها؟ الحين بنحاول يعني نعيد الاتصال. ما أعرف ليش طلعني يعني، والله ما أعرف. ممكن واي فاي، ممكن أي شيء ثاني، ممكن صار شيء. يلا الحين رجع اتصل مرة ثانية. الحين بروح مرة ثانية. يعني كل واحد عنده نقاط حياة، يقول لك كل واحد عنده نقاط حياة. يعني انت تروح تهاجم واحد، مش بس يعني تهاجمها يموت بسرعة، هو يهاجمك حتى وانت تخسر.
شوف هذا ها جالس يهرب مني، لو هجمته بيهجمني. يلا الحين بنروح عند واحد ثاني لو حصلنا. هذه نقاط الحياة تحصلوها هنا، شوفوا تحصلوها هنا، ها هذه نقاط حياة. وهذا يعني ما عاد طلع شهر، بس عادي ناكل كل مرة يزيد. يا حبيبي الحين قربت أخسر يعني، قربت بيموتوني، بهرب الحين، ما يعني ما أقدر هرب عشان استجمع نقاط حياتي. بروح أقتل لي غزال والله، ما ممكن. لا هذا بسم الله، شوف قتلني والله، قتلني بسرعة. ما أعرف أنا أقدر أحيا يعني شوف رجعني. الحين المشكلة إني بدور مرة ثانية عن الفريسة، ممكن ما أحصل. والله يا غزال بيموتني يا حبيبي، والله قوي بيموتني. جاي عشان أضربها، هذا خلاص بضرب ناس ثانية، هذا صعب شوية. ممكن نحصلها. قتلوني بعيد مرة. أظل في علامات هنا يوريوك، هذه العلامة يعني توريك إنه في فريسة قدامك. شوف ها هذه العلامة، ها شوف. الحين بدور على فريسة ثانية.
طولت فيه شوي يعني يكفي يعني يكفي يعني حلو كذا، يكفي 10 دقايق يعني فيديو كذا. نحن بنجلس نلعب ممكن الفيديو يخلص يعني، لازم نخلص الفيديو عشان ما اريد الفيديو يكون طويل عليكم. ف بنغادر اللعبة، بس خلنا نقتل اخر واحد. يعني بنحاول نقتل شيء غير هذا، شيء ثاني. بنجرب نقتل واحد من هذا نقتله، نحاول ان شاء الله نقدر. يعني 2 على 1 والله ما يجي هيك هذا. كذا ما اقدر انا الحين، يعني ما اقدر اكمل عليه عشان شوي نقطة حياة. الحين بهرب، ما اريد اهرب، ما رضيع. يلا الحين خلص معاكم الفيديو، وارجو الاشتراك وشكرا على المشاهدة. ولو سمحتم يعني نريد شوية لايكات، ولو زودتوا اشتراكات بننزل فيديوهات ثانيين على الألعاب أحسن من كذا يعني إن شاء الله دي في كول اوف ديوتي نلعبها. أنا بعطيه حسابي في التعليقات. اللي يلعب كول اوف ديوتي خبرني عن التعليقات عشان أخبره حسابي ويضيفني ويرسل لي طلب صداقة. بس أول شي خبرني عشان أعرف إنه هو اللي يرسل لي طلب صداقة. يلا الحين سلام.